وهنا خياتي حبيت نبارطاجي معاكم كيفاش رايحه نيطواي الفوتاي ديالي. هاد الال تاعي لو غران بهدايا ليدر برايس اللي قلت لكم نستعملو انايا بوغ لي موكات تاوعي اي بوغ الفوتاي تاعي. هنايا هدايا ليدر برايس فيه 3 نيتواياج. سكيفي عندكم لو نيتواياج نورمال، برومييرمون تجوزو لاسبيراتور و تفابوريزيو هاد لو برودوي على البلاصه هناك حابين تنيتوايوها، تسناو اون دومي اور هكذا البرودوي ينشف، بوي تجوزو اون اوتر فوا بلاسبيراتور. عندكم لو نيتواياج اون بروفوندور يتسمى ديرو تجوزو كاع يتك لاموس الاد دان بالي، شغل تدخلوها في الفوتاي ولا في الموكات تاعكم. ولا هاد البالي لازم يكون ايبونج، ماشي زعما كيما يقولك الاسمو ديالو يابسين ولا، وتخلوه ينشف اون اور هكداك انفيرون. كي تصيبوه نشف تجوزو عليه لاسبيراتور بوي اون بروس تكون دوس، ما تكونش زعما دور. وعندكم ان تروازيام نيتواياج اللي هو ديتاشاج ولا اللي يكونوا دي تاش فريش. كي اوكا دي تاش فريش نتوما واش راح ديروا؟ تنحوا هذيك لاموس ولا لا تاش بان بابي ابسوربون هكذايا، وتفابوريزيو لو برودوي هذا وطامبونيوه شغل على الموكات ولا افيك اون ايبونج اوميد بيان سور. ومن بعد جوغ تبينيتريو هذيك لاموس كامل وتسويو ابري بان شيفون سيك. وكاين دي تاش انسيان اونكور ينحيوهم هاد ليدر برايس، وين ديرو تبولفيريزيو انفيرون 40 سنتيمتر على هذيك البلاصه تاع لا تاش اي تخلوها تنشف، وتعاودوا ترونوفليو لابليكاسيون اون اور ابري، وتنحيوها افيك تفروتيوها على دون بروس دوس بيان سور. هادو هما لي زيتاب اللي فيه هنايا. انا هنايا عندي ان بتي نيتواياج سكيفي رايحه نستعملو. سكيفي تو دابور انا رايحه نحي لي كوسان نتاع الفوتوي. فوالا je vais enlever كامل نحطهم هنايا. اي بوي رايحه ندوز لاسبيراتور باسكو انا عندي ان نيتواياج نورمال. سو كيفي انايا رايحه ندوز لاسبيراتور. فوالا نشعل لاسبيراتور ديالي اي نحي كامل. دونك سكيفي الصوت تاع لاسبيراتور رايح يديرونجيكم. نتلاقاو ابري. وهنايا بعد ما جوزت لاسبيراتور على الفوتوي ديالي، فوالا نحيتلو كامل لو بلوس هذاك تاع لا بوسيير مالغري كو راهو بروبر شويه، مي انا حبيت نديرلو ان نيتواياج نورمال بالبرودوي. سكيفي هنايا لازم تاجيتيوه قبل، بوي رايحين تفابوريزيو في لي زون اللي رايحين نيتوايهم. فوالا ماشي بزاف. وكما قلت لكم تخلوه اون دومي اور هكذا، ما تكتروش لو برودوي، وتخلوه جوغ يخدم يتفاعل مع التيسيو تاع الفوتوي انفيرون اون دومي اور. ومن بعد تعاودوا تولوا تاسبيريوه كما قلت لكم في لو نيتواياج نورمال. نتلاقاو من بعد ان شاء الله. اي فوالا الريزولتا خياتي خرج يشعل الفوتوي. فوالا قلت لكم لو برودوي هذايا عنده 3 ايتاب. تقدروا ديروا ان نيتواياج نورمال، ان نيتواياج اون بروفوندور، و ان نيتواياج دي تاشاج. فوالا سو كيفي خرج الفوتوي تاعي هايل بعد ما جازت اون دومي اور اسبيريتو. ميم لي كوسان تقدروا ديرولهم باسكو لا ماتيير تاعهم جايه فودا كيما الفوتوي. سكيفي تقدروا ديرولهم لا ميم اوبيراسيون، تفابوريزيو عليهم شويه برودوي
ومن بعد كتسناو اون دمي اور وندوزو عليهم ان اسبيراتور نورمال. قلت لكم فوالا ميم لودور تاعو بزاف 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 طوب وبزاف هايله. فوالا كانت هادية لا بارتي على لو برودوي نيتوايون تاع لي فوتوي اي لي موكيت اي تو. جيسبر تكون فادتكم. ميرسي بيان مي شير. وهنا حبوباتي حبيت نبارطاجي معكم كالكو ديكو بور لي طابل باس دو صالون. فوالا عندي هنايا لا بروميير ديكوراسيون حطيت فيها هذايا مقام سيدنا ابراهيم مع هاد لو بلاطو حطيت فيه دو بورت شانديل. وهدايا لو بوكي دو فلور حطيته فوق لو ليفر شانيل. فوالا هدايا هذه لا بروبوزيسيون الاولى تقدروا تعتمدوها. وعندي هنايا لا دوزيام بروبوزيسيون نحطوا هاد لي بلاطو ديما فيه لي شوندال نحطوا هاد البونبونيير نعمروها دي شوكولا ولا كيما حبيتو. وهاد مقام ابراهيم لو تام هنايا اون دوري تقدروا اوسي تعتمدوا هاد لو ستيل. عندكم اوسي هاد لا تروازيام بروبوزيسيون ستيل بوجي تقدروا ميم تشعلوا لي بوجي بور ديكو وتحطوا هكذايا ان بلاطو اون دوري وفوق هذوك لي بوجي وتحطوا ميم دي بورت بوجي دو كوتي يجي تاني اوسي شباب. عندكم اوسي هاد لا بروبوزيسيون تاع لي بلاطو جايين اون فاس لبعضهم فيهم دي بوجي وتحطوا او ميليو هذاك المقام تاع ابراهيم. فوالا اون بتيت ديكوراسيون فوق لا طابل. comme idée simple et beau et belle plutôt. Voilà une autre proposition. Aussi هاد la proposition le livre Chanel هدايا فوقو ان بوكي فاز فيه ان بوكي في البلو قدامو ديستريبيوتور وهنايا ان بلاطو فيه لي دو بورت شانديل. Voilà comme idée, une autre idée pour vos décorations. C'est beau. Aussi on peut faire ça une simple décoration plateau miroir نحطو داخلو هداك المقام ابراهيم منا دو بورت شانديل ستيل بربر يكونوا في سامبل نحطوهم هكا وحدهم سي سوفيزون. فوالا اوسي بوركوا با هاد ليدي تاني لو ميم بلاطو ميروار تحطو فوقو برك هداك صندوق تاع نحاس ولي دو بورت بوجي هادو. Ça va être une belle décoration aussi pour votre salon et votre table basse. Voilà. Le doré بزاف بزاف شباب يخرج في لا ديكوراسيون. Une autre idée, pourquoi pas. وهنا en passant le rose حطيت هذاك لو بلاطو اون بوا في الغوز فوقو هذاك لو فاز ومن هنايا لو ليفر شانيل فوقو هذاك لو ديستريبيوتور دو بارفان اون روز. فوالا تكون ديكوراسيون اوسي شابه.
aussi تقدروا تحطوا هكذايا une décoration simple, un petit vase en blanc, وتحطوه ديريكتومون فوق هذاك لو ليفر ولي دو بورت بوجي قدامه ويكون هكا سامبل اي بون. فوالا كانوا هادو هما لي بروبوزيسيون تاوعي pour la décoration de table basse تاع الصالون. Ce qui fait une fois يكونوا عندي d'autres idées, d'autres propositions pour la déco, نبارطاجيهم معكم. سيتي سامبل اي فاسيل وتقدروا ديروهم كامل. اشاك فوا تبدلوا ان تيم في الصالون بلي لي زارتيكل اللي عندكم على ميزون ديروا اشاك فوا une décoration indépendante et différente على l'autre وهكذا vous renouvelez l'âme تاع الصالون. ce qui fait toujours يقعد beau et attirant, des trucs, des articles simples ou disponibles chez vous tous. J'espère تكون عجبتكم هاد la petite vidéo. نتلاقاو dans une nouvelle proposition et d'autres idées, pourquoi pas. Portez-vous bien mes chers ونتلاقاو à la prochaine, Inch'Allah. Bisous.